نبدأ الفيديو مع بعض وبنشتغل احنا دلوقتي على السلاسل. نبدأ نعمل السلاسل. عدد السلاسل ممكن نحسبه بالسنتي زي ما احنا عايزين، حسب مثلا هنعملها بلوزة جاكيت اي حاجة بنحسبه بالسنتي عادي، وبنقيس على عدد السلاسل. مفيش عدد معين، بس الغرزة بين الغرزة والغرزة اللي احنا هنعملها 5 غرز حشو. تمام، احنا هنشتغل على غرز الحشو، كل اللي شغلنا على غرز الحشو. الخيط اللي انا بستخدمه ممكن استخدم اليزا عادي، انواع حلوة، وفي اللي انا بستخدمه ده اليزا، وهيمالايا حلو برضو في الشغل ده لو هتعملي حاجة مميزة، يعني عشان الخيط يبقى مميز. تمام، انا اشتغلت كمية السلاسل اللي انا عايزاها، وبعدين اجي هنا بدخل بسيب غرزة وادخل في الغرزة التانية واعمل غرزة حشو. تمام، وشغلي بغرزة الحشو الغرزة بتاعتي بتاعت النهاردة. تمام، وغير طبعا الرسمة بتاعتي اللي هرسمها وهعملها، بس الغرزة الأساسية اللي بطلع بيها غرزة الحشو لغاية آخر السطر. تمام، هوريكم بعد كده هطلع ازاي. انا جيت لغاية آخر السطر كده، والغرزة الأخرانية بدخل فيها هتوسع معايا، ما حدش يقلق، اللي معايا مبتدئين معايا بيتعلموا لسه بتوسع الغرزة كده بس عشان دخلت فيها، لكن بعد كده واقفل بترجع تاني زي ما كانت. بعد معاكي في الشغل بترجع تاني زي ما كانت وبتقفل كده. باجي اعمل غرزة عشان ارتفع غرزة واحدة، وارجع في نفس الغرزة الاولانية دي وبعمل غرزة حشو تاني، وهبدأ السطر التاني بالشكل ده. ادخل في الغرزة التانية اهي هنا، والاقي حرف الفي ده اللي هي دي اهي، 2 كده مع بعض على الابرة. تمام، بدخل واعمل غرزة حشو تاني بالشكل ده. الابرة مكتوب، هيبقى مكتوب رقم الابرة على الخيط لما تشتريه، فلو الافضل للغرزة دي عشان اساسها زي ما احنا شايفين كده غرزة الحشو، فيا ريت يكون الخيط رفيع، ما يكونش الخيط تخين، مش هينفع خالص خيط تخين. لو حابين نعمل بلوزة او جاكيت او حاجة من نفس الغرزة، والغرزة ديت افغاني، آه، فهتبقى تقيلة، هتبقى تخينة، عشان لسه في شغل تاني معانا. شغل الحشو بيبقى تقيل شوية معايا وبياخد خيط، فلازم تكون فتلة الخيط رفيعة مش تخينة. تمام، اكمل انا وهبدأ اعمل غرزة الحشو دي 4 صفوف، 4 مرات رايح جاي كده. ده كده تاني مرة، آه يعني رايحة مرة وجاية بتحسب مرة تانية، يبقى مرتين. هعمل 4 صفوف واجيلكوا تاني. انا بس بوريكوا اخر جزء في الغرزة دي. بدخل الغرزة بالشكل ده. تمام، باجي هنا بدخل عشان ما اخدش خيط واحد بس ويبوظ معايا الشكل، بدخل ورا كده في خيط اهي، بجيبها معايا ما انساهاش، واطلع بيها بالشكل ده واعمل غرزة الحشو تمام بتاعتي، واطلع غرزة تاني والف الشغل وادخل في نفس الغرزة اهي واعمل غرزة حشو. تمام، بس عشان تعرفوا البدايات تبقى مظبوطة معاكم، والخط يبقى مستقيم ما يبقاش معوج. وده مهم جدا في شغل، في الاتقان شغل الكروشيه، بيبقى الدقة والحرص على ان تطلع الغرزة مظبوطة ومتساوية، ده اهم حاجة في الفينش بتاع الشغل. خليكم معانا. هنستعمل 3 الوان او لونين زي ما انت عايزة، او نفس اللون، يعني مش هيبقى في مشكلة لو عملنا نفس اللون لنفس الغرزة. ماشي، انا بدخل في الغرزة الاخرانية طبعا. بص، خدت فتلة واحدة، لا انا مش عايزة فتلة واحدة، انا بدخل اخد الاتنين كده اهي زي شايفينهم مع بعض، وباجي اطلع كده واحط الخيط الابيض بالشكل ده. تمام، واطلع بيه مش الرصاصي. تمام، امسك كده شويه واشده وخلاص كده. عايز اقطعه مش عايز اقطعه بكمل بعمل غرزه الحشو بتاعتي وبلف وبرجع في نفس الغرزه هنا وبعمل غرزه. تمام، واعد 1 2 3 4 غرزه. تمام، اجي هنا بدخل في الغرزة دي، لأ في اللي قبليها، واخد الخيط واطلع بالشكل ده
اجي في الغرزة اللي تحت واجي اخد الخيط في السطر التحتاني واطلع، وفي اللي تحت كمان التالت في النص كده واجي اخد الخيط واطلع، اروح في السطر اللي وراه نفس السطر بس من فوق اهو، باخد الخيط بالشكل ده، وفي نفس السطر باخد الخيط اللي فوقيه قصدي واخد الخيط واطلع كده. 1 2 3 4 5، عملت 5 غرز وخدتهم على الابرة وطلعت بالشكل ده اهي. تمام. اجي في غرزة الحشو دي واعمل حشو، و2 حشو، 3 4 5، واجي هعمل الغرزة بتاعتي. تمام. اجي هنا في الغرزة هنا، لا مش هنزل هنا، هنزل في اللي قبليها. تمام. واخد الخيط واجي تاني سطر. تمام. واجي اخد الخيط بالشكل ده، تالت سطر من تحت واخد الخيط اللي من تحت بالشكل ده في الغرزة دي. اجي اطلع اخد الخيط كده من هنا، واجي اطلع اخد الخيط من هنا، بقوا 5 كده، المهم مع بعض واعمل غرزة الحشو بالشكل ده. تمام. واجي اللي جنبيها 1 2 كده، 3 4 5. تمام. واجي نفس بصوا الشكل اهي، اجي نفس الموال برضو اعمل بنفس الاسلوب، اجي اعمل واحدة في اللي قبليها واخد الخيط واطلع السطر التحتاني، السطر اللي تحتيها اجي اخد الخيط كده واطلع في اللي قدام، واجي اخد الخيط برضو في اللي تحتيها في السطر اللي تحتيها واطلع اللي قدام برضو من قدام، يعني امشي بخط مايل كده، وبعدين اطلع بالخط المايل زي السبعة، اخد الغرزة الخيط من هنا، وفي اللي جنبيها كمان اخد الخيط. تمام. واجي اعمل كده، واجي في الغرزة اللي جنبيها واعمل حشو، 1 2 3 4 5، بنفس الاسلوب ونفس الطريقه ديت ونفس الشكل كده بعمل الغرزه بتاعتي لاخر السطر وهرجع لكم. انا جيت اخر السطر هنا وعملت غرزه حشو. تمام. وبطلع اعمل غرزه تاني والف الشغل، واجي اعمل غرز حشو في نفس الغرزه اهي، عملت غرزه حشو تاني، وفي اللي وراها عملت غرزه اهي في غرزه الشغل بتاعتي ديت، باجي اهي باخدها بالشكل ده، السبعة بتاعتي اهي باخدها واعمل غرزة حشو، وفي اللي وراها برضو اهي السبعة بدخل اعمل غرزة حشو بالشكل ده، واجي على كل الغرز اللي عندي بعمل غرزة حشو، حتى غرزة اللي هي بتاعت الرسمة بتاعتي برضو باخدها زي اللي وراها دلوقتي دي، انا خدتها نعملها تاني اهو، جينا لها خدنا قبلها غرزة حشو، وفي الغرزة بتاعتها اهي واسعة شوية اهي شايفينها، خدنا غرزة حشو ومشينا عادي. هكمل تاني وهنطلع 4 برضو صفوف عشان نعمل غرزتنا بغرزة الحشو البيضة دي، الخيط الابيض هنطلع بيه كده 4 تاني. تمام. وهرجع لكم عشان اوريكم نعمل ايه تاني مع بعض. تمام. اما ببدأ دلوقتي هشتغل لون تاني هدخله معايا هنا وانا بشتغل. على فكرة اللي عايز يطلع على كده يطلع، وهيطلع بالرصاصي عادي ويشتغل بالرصاصي، انا هطلع بس ادخل لون تاني. تمام. وهبدأ اعمل غرزة الحشو وارجع تاني الف بالشكل ده وادخل اعمل غرزة الحشو بتاعتي، واعمل 1 كده 2 لغاية لما اوصل بس شوف عدد الغرز الحشو اللي انا عاملاها لغاية لما اوصل يعني ممكن انا اكون عاملة 4، ممكن حد غيري في البداية يكون عامل 5 او حاجة. فالبداية هي اللي انتي عاملاه يعني انتي عاملة كام غرزة في الاول لغاية احنا بنوصل لغاية الغرزة دي. تمام. اللي هي فوق الشغل، اللي هي دي فوق الشغل على طول. تمام. علشان انا بروح جاية راجعة ورا كده واخدة غرزة، وجاية هنا تحت واخدة غرزة، وفوق هنا في الغرزة بتاعتي باخد غرزة تانية كده واطلع بيها، وارجع اخد الغرزة اللي على جنب دي يمين واللي على جنب دي كده
شمالي وادخلوا مع بعضيهم واعمل غرزة حشو، واجي في الغرزة اللي جنبيها هنا بره واعمل حشو، ماليش دعوة باللي وراها. في غرزة ورا هنا انا بدخلش فيها، بسيبها. 1 2 كده. المسافة انا بقررها، انت بتقرريها حسب ايه؟ حسب عدد الغرز اللي انت عاملاها. يعني انت عاملة بين كل غرزة وغرزة كام؟ تمام كده 4 5. انا عاملة 6 كده بين كل نجمة ونجمة. تمام. اجي ادخل في اللي وراها كده، واعمل اخد الخيط واللي تحت هنا واخد الخيط، واجي فوق النجمة اخد الخيط على جنب، اخد الخيط كده، واللي جنبها برضو اخد الخيط من فوق كل صف. تمام. واجي اعمل غرزة حشو كده، امسكهم بغرزة واجي اعمل الخيط برضو امشي بيه بالشكل ده، غرزة حشو جنب بعض. تمام. لغاية لما اوصل، لحظة بس الخيط هنا في جزء، لغاية لما اوصل فوق الغرزة بتاعتي اللي هي النجمة فوقيها. احيانا بتبقى عندك هنا 4 غرز او 5 زي ما انتي عملتي شغلك. اجي فوقيها هنا اهو، اروح عاملة غرزة اهي. تمام. واجي اروح واخدة اللي قبليها، ادخل في السطر اللي تحتيها بس الغرزة اللي قبليها، والسطر اللي تحتيها برضو الغرزة دي. تمام. واجي في السطر هنا اللي تحتيها اعمل فوق النجمة، واجي على جنب اخد الغرزة، وعلى جنب التاني في السطر اللي وراه اخد غرزة تانية. تمام. واخد الخيط قصدي منهم، اطلعه منهم، اعمل غرزة كده وادخل في الغرزة الحشو اللي جنبيها واعمل حشو. يبقى اساس انا غرزتي اللي هي القاعدة بتاعتي الحشو، وبعد كده غرزة النجمة دي اللي انا بعملها. تمام. اهي غرزة الحشو دي متروكة ليك انتي، عايزة كام غرزة حشو تعمليها بين النجمة وبينها. انا هدخل هنا، لا ادخل اللي وراها. تمام. وبعدين ادخل تحت هنا، وبعدين اللي فوق النجمة بقى ادخل بالخيط، وبعدين الغرزة اللي فوق السطر اللي فوقيها اللي جنبيها، والسطر اللي فوقيها اللي جنبيها برضو بالشكل ده. واعملهم مع بعض، المهم مع بعض في غرزة، وادخل في الحشو برضو اللي جنبي، وهكذا. اهي انا كده بالظبط كده، ده الشكل بتاعي اللي همشي بيه، وهوريكم هعمل ازاي بعد كده. طبعا 4 برتقالي اورنج هعملهم فوق، وهرجع تاني للرصاصي وابدأ بيه تاني، واعمل على قد ما انا عايزة. اعمل بطانية، اعمل اي النقشة دي بتنفع لبلوزات او جاكيت او بطانية او شال، هيبقى شيك قوي وحلو قوي، والرسمة جميلة وشغل حلو قوي. هنكمل لكم اوريكم الرسمة على بعض كده. الرسمة لما انا عملت عينة منها عشان اوريكم شكل الرسمة، انا ممكن اعمل بالشكل ده. الرسمة بتاعتي ممكن اعملها واحدة وواحدة، في النص هنا مثلا الابيض يبقى هنا، الرصاص يبقى هنا، برضو نفس الحكاية، مش لازم فوق بعض. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا وتعلمنا حاجة جديدة النهاردة، والى اللقاء في فيديوهات اخرى ان شاء الله.